قلم لا مطاطي لا خبز لا طماطي دومني قوي دومني قوي على عيشة قبل نفتر ماكو قلم لا دفتر ما عدنا كروي ما عدنا كروي خلهم يدرسون بقسم شنو اللي يريدونه تعيين هذا معجزة ولا ما يحصلونه من يترك الورقة وقلم واهله يطردونه بالمسطرة يدور شغل تتقطر عيونه من نصعد الكي الصبح والكروة مخموطة لفات عمر ما ضقتنا بسلاموطة يا بس أصير يا خمق واشبه المصبوطة يا بس أصير يا خمق واشبه المصبوطة لا قلم لا مخطاطة لا خبز لا طماطة دومني إبداع رب إبداع. دومني قوي على عيشة قبل نفتر ماكو قلم لا دفتر عاش ما طيب. عدنا كروي